بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقر مدمدمتا نايتي جميرنا يزنبرنا عبي كتاب وبتحستوناتات كتريون كلخا وحدو كنت دمسل كوينو عبي معاني عبي ترجم دحاز كتاب القواعد الأربعة حجي أبتي مدمدمتو علنا مالتيو بتي زحالفه عبي تمرتي رخبنا هنكون تسفى يقبر إذا القاعدة الرابعة كابتن أربعة مسرتات حانتي كتفلت زلوا مالتيو أبزي حجي زركب زلو تي قداينا توحيدنا شرك انتدارينا انتايلو تمؤلف أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين إذا أبزي حجي وان زرعي دلو شركي كابتم نايتم قدامو الزنبوروس زخف انزبا آسان يلو مخنياتو لأن الأولين يشركون في الرخاء تم قدامو الزنبورو أبتي سلام كروخ بخلو عرفت كروخ بخلو كسانت كروخ بخلو شركي قبر نيرم ويخلصون في الشدة انت دا شجيروم تنكر كنتات بيتيحهم لكن انتاي قبر نيرم نبتوحيد ملسو نيرم ومشرك زماننا شركهم دائم تي زحزن جن تي نيبا حقي سب كاب توحيد كرحقهم كله جن انتي عينتي وزركب ترأيلكا تترخيبو زلو يبل شرك بزحج جزي جن دائم كوينو في الرخاء والشدة اب جزي رهوا سلام هي نابكالي كوجه تريو مسصببو مسشغورو دمان نابكالي كوجه تريو ازين يبا حقي زقرميو ولذلك ربنا عز وجل تم قدامو زنبورو وشرك كفر ولا انت نبورو كتصبو من كلكو نابربي ملسو نيروم اسخاتكم جن حجي اب جزي رهوان اب جزي سلامن جن كم تربز قلوصو ايكونن زلو تخونتاتي بلتو مؤلف مالتي انتايبل اولا ربنا عز وجل نتزنبرن ايتم مشركين قلصلنا خلو اب سوره العنكبوت مبل سوسان 5 ايان تايلو فاذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين اب مركب كسقلو خلو موج معبل بتن كموصو من كله مستشغرو نابربي ملسو نيروم دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون مسدحانو جن دحنت مسرخبو جن اب شركي يملسو يلو ازي انتاي زردانا التشركي كابت حدا شركي زباسن زي خبدن كم زخونه نزي زملكت طبعا تفاسيرنا علماء انت دارينا زياده يبرهالنا حدا كاب تفاسير تشركي سني بعده اغلظ من بعد مخانو امام السعدي رحمه الله عليه اب سوره الانعام بال 131 ذلك ان لم يكن ربك مهلك القرى بظلم واهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون زبل ابو عبي تنتاني قاليصو قالو ابت زحالفه كفلوين تقيسنا ينيرنا مالتيو اذا التشركي حجي زركب زلو ناي بحقي اب غزي راهوا شرك كغبر تريو اب غزي صببا شركي كغبر تريو مالتيو تم قدامو زنبرو جن رب سبحانه وتعالى زغلصم كموين اب سوره الاسراء واذا مسكم الضر في البحر واذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه تتوعوا يتفعكم بجكا رب سبحانه وتعالى كالي أي مزأكم مني كدحن دخل كالي إلا نيلكم ناب رب سبحانه وتعالى تملسوا فلما نجاكم إلى البر أب سلام أبتدن دس بحري مسبصحكم دماني أعرضتم وكان الإنسان كفورا حجي سلام مسترخبه إعراض قبر الله ودسب دمان كل جزء كحدائيو يبر ربنا عز وجل وأبسورة لقمان وين نزيد قلت وين ربنا عز وجل تايلو وإذا غشيهم موج كالذلل دعوا الله مخلصين له الدين موج عبي معبلات مسمت بتحتي ماي بالعليخا ماي ولا حنت زد حنا كازيل لو مسرأيو دعوا الله مخلصين له الدين له يعني مخلصين له الدعاء يقبرنا برب سبحانه وتعالى فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد اب دحنت مسبصحو جن مس دحانو جن كمتي ازي اب سوره الاسراء لا اب سوره العنكبوت تايبل فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون اب شركي يملسوا يبل مالتي الشاهد فالاولون يشركون في الرخاء
يدعون الأصنام والأحجار والأشجار أبجزي سلامهم كون كله شركي جبرو أشجار دو أحجار دو نبزيتات عبادات جبرو صنحمو إذا وقعوا في الشدة أبصنكر كنتات كبوصح كله وأشرفوا على الهلاك بجمجم نيتفات كبوصحن كله جن فإنهم لا يدعون صنما ولا شجرة أجلبا يقولون بقطة نابربي يملسون نيرم مالتهم دخول مخلوق أيصوع نيرم وإنما يدعون الله وحده سبحانه إذن فإذا كان لا يخلص في الشدائد إلا الله أبجزي تسببا أبجزي شجر بجيك ربي كالي زدحن ديلو انت داخينو فكيف يدعى غيره في الرخاء أبجزي راواكم كان من تأخم أبزي ربي تخدو زلكم تباهلهم توقيسهم مالتهم تم قدامو زنبورو مالتيو أبزي حجي جزينا زركب زلوغن نسأل الله السلامة والعافية بزوح نقراتي خاطري مالتيو أب بحر خدكون كلخا أب شجر كونكا خلو جلي الكات أوعها فلان الكات أوعها كدحنو خايم حدا أوان كمزيلهم مستقبوتهم يا شيخ فلان مسبولهم نزا مركب كمزجيرهم أدحينهم ما زبل بفلاي أب طبقات الشعراني زبها الكتاب له كرامات الأولياء لهم تقصوه نبحكي زي سيب زخوني كاب توحيد زرحق زخوني ذكروا مالتهم انت دا كدحنو زقولون مركب زأكل حفك بولو زقولون كوينهم ملك الموت كموت كله روحهم من زيعكو تأخلو دا ديم اللسو زي قالسو نمنتاي داب تحت مريت حجي اتيو مالو كم سبوم تدبدبو مالو كئلت كله اب ايد ربي سبحانه وتعالى زلو مالتي اذن المشركين الاولين الغالب عليهم انهم يخلصون في الشدائد تم قدامو زنبورو بيزي شجر اب بحر سقولو كله اب غلي اب مركبهم كوصن كله ناب ربيهم زملسو نيرم مالتهم ولذلك ربنا عز وجل بزعبازي بزوح آيات له مالت ناب رب سبحانه وتعالى يملسو كم زنبورو استغسلنا حدا تفسير ابن كثير رحمة الله عليه نايمن قصة ذكروا ناي عكرمة ابن أبي جهل النبي عليه الصلاة والسلام فتح مكة مسكونة خلاص كقتل يلو فريحو وكوتس على النيلو واتيو مسكدة دقرم نقريو مالتيو انتاي ريو مركب تساقيلو وين عد حابشا وين يمن قصيك خيد يلو مسديبه دحر تمليسو قريفو مالتيو مهنياتو انتاي ريو مالتيو تبحري حماق كنتات نيرو برتع نفاس لزنبره انتاي بلو مالتيو تي ملاحة ويدمان تكابيتن ناي تاخستايز نبره نتا مركب حزواز خيد لومي كنتات حماق يزولو زنفاس نريو زلنا سلازي كابزي كنتزي كدحن زخيل بجك حدا الله تزي كوينو كالي يلن دخون يخون شركن قلن حجي ايد لنانيو زبل زربا مسمعه اندحر دا ابغزي شجر كان صبب خان بجك رب سبحانه وتعالى زيد حن كوينو نمنتاي دا ابغزي رهوانا شرك نغبر زبل ابلبو اتيو ناب اسلمناوين حاسبو مالتيو ولذلك كم يوم نيرم تم قدام زنبورو شجرن صببان كمصوم كله كمتي اب قصاناي عمران ابن حسين النبي عليه الصلاه والسلام ني حسين حاتيتمو نبو نعمران مالتيو انتاي لمو كم تعبدوا اليوم إلهني لمو كندي قالو آلهة تجزء عبادة تقبر لهم طبعا زي اب رواية الترمذي قالو من حديث عمران ابن حسين طبعا الترمذي انتاي بالبزعبازي حديث زي هذا حديث غريب بال طبعا كابتن محققين صحوا ابن القيم ابو وابل السيب تقيسمو قالو مالتهم زي حديث زي انتاي بال النبي عليه الصلاة والسلام حتيتمو كندي خات تجزء كندي آلهة لك هاي لمو قال 7 شوعت يلوم 6 في الأرض وواحد في السماء لهم شدشته عمريت اللو زقزوم حدا دماني أب سماء الليلهم قال أي فأيهم تعد لرغبتك ورهبتك لهم تسفى زيادة تقبر له ويدماني انكرك خبلك خلو شجر كلها خي كابزم كلهم سنين نمن تخيدي لهم النبي عليه الصلاة والسلام قال الذي في السماء لهم نابتي أب سماء زلوي لهم إذن ريخا إذن تايردانا كشجورون كله سني نامنتاي كم زخودو خم زنورو ناب رب سبحانه وتعالى يملسو نيرم ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما
بل اترك من في الأرض واعبد من في السماء لما نتيت شجرلون أبابها أنت لمنو قويتا ندحر لك أنا برب أنت أخوين نابو ديت ملس ترى أسلمك حنت دعاء نجرك إلمو مسلمو وحسن إسلامه إلمو النبي عليه الصلاة والسلام دعاء حنتي نجرمو مالتهم اللهم أرشدني واهدني واعذني من شر نفسي تبل علمه النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك يا أخوان لا شك أن التوحيد نور يوفق الله له من يشاء من عباده. توحيد عبي هياب عبي تقع عبي برهاني مالتيو رب سبحانه وتعالى ذهابوا موحد دخون إذا لا إله إلا الله محمد رسول الله تبل عباي هابتيا لعليا وين عاز الدارج هابتيلن عبي برهانيو بل يجعلك حر جبرك مالتيو نتأيز جبرك مالتيو والشرك ظلمات بعدها فوق بعد إذا شرك دماني نيبا حق الماتيو دتدراربت ألامي وين شرك مالتيو لكن يزين للكافرين توم شيطان جن نتوم كحتي نب شرك خود قم زليجن كم تصبو كم برهان جيرو زقرب اللهم مالتيو وإلا برهان أمنتاي زلون تدايلك أب توحيدي زلو مالتيو ولهذا ربنا عز وجل أب سورة الحديد انتايلو هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. رب سبحانه وتعالى نبا حق رحيم زخونه كاب شركي كاب كفري كاب سلام نامنتاي زمرحنا زلو مالتيو ناب برهان ناب توحيد نتأ زجبرك توحيد مالتيو. التوحيد يحرر العبد من رق المخلوقين والتعلق بهم. توحيد كل جزء تاي زجبرك أنت لألك كبارنت نايدك سبات بارياني الله سبحانه وتعالى يزجبرك دك سبات كلاتهم باروتيوم حدا كاب حدا زبلت إلن إن تبلوز سبد بهالاب قد مربي إن أكرمكم عند الله أتقاكم فرح ربي راح زلويس لذي توحيد كبارنت نيدك سبات هاوتيو باريانا يربي راح يزجبر كمالتيو كاب ندك سبات فرحين تسفان تجبر لهم زنبركا نوعهم من تسبات الكات سرحو زنبركا كابزي أوتيو نت عسب جبركا وهذا هو العز الحقيقي نبحق كبرز زبهال عمنتي له والشرف العالي انت دايلكا اب توحيد يزلو مالتيو كل جذي عابد لله تكون كلخا تسفخا خاب ربي يخون فرحخا خاب ربي يخون ازي يتي برهانن سلامن كل جذي ندك سبات دمص علم سلام ناي ولق سبات سلام ناي هبرتسب كم صالكا زخل توحيد رحيم مالتيو شرك دماني نبت الماتيو زوسته كمالتيو والشرك هو مساواة غير الله بالله فيما هو من خصائص الله ابتنا رب سبحانه وتعالى ناي بحط زخونه تكبارات صراحه ابو يخان دق سبات امصيخا مداركت تغبرم زلخا بحق عباده زغبو بجك رب سبحانه وتعالى تزي كوينو كالي يلن مالتي ولذلك ربنا عز وجل بزعبا سيدنا إبراهيم مالت بزعبا ناي شركي مساواة غير الله مخانو انتايلو تالله له إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين لهم مالت مستطعسو أبتعسا زي يعني تقم زي بلو انتايلهم إذ نسويكم برب العالمين إذن تسوية مع الله غير الله ازيو التشرك مالتيو. اذن ربنا عز وجل انتايبل ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك اذن من الظالمين. كتقمكان كقد أكان زي كيل نعو اي تتصوعخا تقامخا كقد أكا زخيل كل خيرات كل نجارات أبيد رب سلزخونه ناب رب سبحانه وتعالى طرحها كتملس دلك مالتو. إذن كبرات أحوات إذن القواعد الأربعة زبل تن أربعة مسارات زبل تحستو بتعمي أقدست زخونه إن توحيد مش شركي مميو زقلت الكايو تقدمت قاعدة تقدمت مسارات زرعنا مالتو أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر. تم النبي عليه الصلاة والسلام زك على سوم زنبورو هزبتات خالق رب سبحانه وتعالى مخانوس يفلتون يروم يوم
እንታይ ኢዳ ነይሩ ትጸገም እንትራልካ አብዋንነት ረቢ ምኻኑ ሰማይ ንሰማያትን መሬትን ዝኸለቀ ረቢ ምኻኑ ይፈልጡ ነይሮም ዒባዳ ክገብሩ ከለው ዮም ሽርክ ዝገብሩ ነይሮም ትብል ንዓኢና ተንቲና ማለት እዩ ተኻለይቲ መሰረት ድማኒ أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة عبادة كقبر لهم كله نمنتين زي رب عبادات قبر لهم كبها خلوس نزيهم عبادة نقبر لهم زلنا كوني قربة ناب رب سبحانه وتعالى نخك قراربنا نشفاعة نخوننا يبلغهم دنبورو رئينا مالتي شفاعة مثبتة وشفاعة منفية شفاعة أبشر عدمت انتاي مخانو تشفاعة رب سبحانه وتعالى نتسوق يزبولو دماني أبشر انتاي مخانو دما نزي تنتينا قليسنا مالتي تاسال سيتي مسرد دماني النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين بزحات عباداتات زقوبرو زنبوري تلاقيهم متيهم قليهم نملائكة قليهم نأشجار نأحجار عبادة قبر نيرهم نخلهم دماني النبي عليه الصلاة والسلام كم تقالسوهم دماني أبتاسال سيتي رئينا كومو دماني إذا نيمج أرشا درأنا يا مالتيو تي شركي زتفال عليه مخانو درجاتات كم زلو انت خونجن تي أبزي حجز فتصم زلو شركي زبأس مخانو زبل تا قاعدة الرابعة أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين تي شركة حجز قبر دلو كابتنا يقدامو زنوبورو زبأسي ومخنياتو تم قدامو زنوبورو أبغزي رهوا شركي قبرو أبغزي تسبباد ما توحيد نيروم أبزي حجي خنريو خلنا جن بالعكس تكسب كتصبن خلو أبدي رب زوجه بزح كم زلو زبل تشركوين درجات كم زلو كم تي سب جنة درجات دلوم زبل ناي إمام السعدوين رئينا مالتيو إذا تحستو ناي القواعد أربعة مسارات زبل أبزي ندم دم مالتيو ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم على نبينا محمد